دكتور محمد فائق، ثاني سؤال لليوم. وايد ناس تسأل شنو هي علاجات الشخير وتوقف التنفس؟ في عدة علاجات للشخير وتوقف التنفس. هل هو الشخير وتوقف التنفس متصاحبين مع بعض، أم أنه الشخير الحالة حالات شخير الحالة وفي حالات شخير وفي حالات توقف تنفس الحالة، أو مع بعض؟ فبالنسبة للشخير البسيط أو درجة 1 أو درجة 2، علاجه هذا يكون علاج مستحدث بدون جراحة بالعيادة وبدون جرح، وتستغرق 10 دقائق دقيقتين للعلاج و10 دقائق للتخدير الموضعي. وهذه عمليات عملتها في لعدة سنوات ونتائجها جيدة جدا. في علاج لتوقف التنفس أيضا بدون جراحة، ولكن من الصعب المريض انه يتقبله ليكون يجب ان ياخذ الاكسجين ماسك بالليل، وهاي صعبه عليه. لكن في علاجات جراحيه مثل العمليه اللي احنا نعملها الان بالنسبه الى توقف التنفس، واللي تشمل حول فتح المجال التنفسيه العليا للانف للفم للبلعوم، وحتى بالنسبه للسان انه تقديمه للامام حتى ينفتح المجال التنفسي. وفي بعض الحالات يتطلب ايضا علاج بالنسبه الى الحنجرة. قد تكون هناك تضيق في على الحنجرة أو حركة الحبال الصوتية غير صحيحة، أيضا تؤدي توقف التنفس. فهناك علاجات غير جراحية وهناك علاجات جراحية، وهناك علاجات قد تكون مرتبطة مع بعضها البعض، يعني جراحية وغير جراحية، فتعتمد على حسب حالة المريض. والتشخيص المبكر والتشخيص المضبوط لهذه الحالات هو انه يكون الاساس في علاج المريض. ترك حالات توقف التنفس خطره جدا، لانه ينخفض بها الاكسجين في الليل ويؤدي الى اضرار لاعضاء الجسم، القلب والرئه واعضاء اخرى، فيجب علاج هذه الحالات وعدم تركها. اما بالنسبه للشخير فهو الصوت يسبب ازعاجات، لكنه ما به خطوره انه يوقف التنفس او يخفض الاكسجين الا اذا كان متصاحب مع توقف التنفس او بالنسبه الى انخفاض الاكسجين بالليل. فانصح المرضى انه الاستشاره طبيب انف واذن وحنجره، والتشخيص المبكر والعلاج المبكر هو الاساس في علاج هذه الحالات. مع تحيات دكتور محمد فائق، استشاري انف واذن وحنجره وتجميل الانف.